كنزه يا كنوز يا باربي الجزائر. ما على باليش شكون اللي سماك باربي؟ Je sais pas. Les fans ديالك، ال public تاعك. Oui. ما على باليش علاش كل ما نسمعك تغني ولا ما لا تجوزي لي هكا نخمم في المرحومة والفنانه تاعنا والده الجزائري. الله يرحمها. الله يرحمه.